بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. يا اخواننا نحن حذرنا ناس ابو طيره، اصلا هم بوليس، حذرنا ناس البوليس ابو طيره، قلنا لهم ما تخشوا في الله يأنيكم. نحن قوات الدعم السريع يا اخي الجيش ما قدر عليهم. من فيهم ملصوا في كافيهم. يا اخواننا ده ملازمول، ده ملازمول بتاع ابو طيره يا اخواننا، ملص كافي زقل ملازمول بتاع ابو طيره. نحن يا اخواننا لا من قاتلكم بدبابات، الله اكبر، خليكنا لا من قاتلكم بدبابات ولا من قاتلكم، والله من قاتلكم باكل شو ايام. وياهو ياهو يا اخواننا ضباط ملصوا، وده عربيتهم مصورين، ده عربيتهم، ده العربية، ده العربية، ايوه الله اكبر، العربية فزوا خلوها. يا اخواننا ابو طيره ارقعوا واسجدوا لنا، نحن ما عندنا معاكم حاجة لحد الان، ما عندنا معاكم اداء، وان شاء الله ان شاء الله نوعدكم ونشردكم ان شاء الله. ونحن كقوات الدعم السريع نشرد والله اي عميل، أي الله اكبر، كنا ابو طيره، كن طيرو، كن اي حاجة. وده ده كافيكم ابو طيره، ده كافيكم ابو طيره، دي رتبه الملازمون يا هي من دوسة دي، يا هي دي، يا هي الملازمون يا اخواننا. الناس اللي في الاعلام اليوم في الاعلام بتضللوا ناس ابو طيره استولى على الدعم السريع، ويا هو ضباطكم ملصوا فوق نجوم ومجارين يا اخواننا، ملازمون الكامل ملص، ملازمون الكامل ملص يا اخواننا. اخجلوا يا اخ، اخجلوا يا القوات النظامية، اخجلوا، ما تملصوا كاكيكو يا جماعة. نحن عندنا اتفه شبلي فينا ما بيملص كاكي وبيجري يا اخواننا. ملازمون الملص كاكي والله ما حصلت. ودي ده العار والخزي لكم يا ابو طيره، ده كاكيكو، ده هو دي عربيتكم. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. تقدير لكل من ساهم ودفع بدمه ونفسه في قوات الدعم السريع، ونحن معاكم للامام والله لاخر طلقه في السودان. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، ما نامت اعين الجبناء. الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد. هذا غنايمهم، غنايمهم ابو طيره، خلوها. قالوا ابو طيره فشاشين الحيرة، لكن اقسم بالله العظيم وريناهم الحيرة والبيان بالعمل. خير لهم يخطوا الجيش، هم شرطه، الشرطة دي المفروض تكون في خدمة الشعب، ما تكون مع الكيزان الخونة. لا مجال للخونه بعد اليوم في السودان، لا مجال للكيزان بعد اليوم. والله اكبر، الله اكبر، والله شاهد منصورين. والدور الجاي لبرهان في القيادة العامة في الجحر القاعد فوقنا، قسما بالله العظيم نمسكوك من نظارك نطلعوك. نرفع تمامك للقائد، قائد قوات الدعم السريع الفريق اول محمد حمدان دقلو، ونحن جاهزين باذن الله تعالى، منتظرين التعليمات بس. الله اكبر، الله اكبر، ولله الحمد. الله اكبر، الله اكبر.